السلام عليكم خوت. ماتش ديال الجيش والاهلي، وراكم عارفين هاد المصريين ومهابيل كتار من هاد الجوارين، والله العظيم فين يبانو هاد الجوارين. جبت لكم واحد شوية ديال المصريين، ولكن راه لقينا الطريقة باش نجاوبهم. انا بعدا راه عندي واحد الطريقة باش غادي نجاوبهم. بداو بهذا بعدا. ضربة رأسية وكانت دماغه سليمة. بعدها ب3 دقايق كان في نوش في الملعب وحوارات وناس مسكت في بعض. فجأة عاد الكادر على محمود حسن تريزيجيه، لقيته رابط راسه بشاش أحمر. فهل يعني اجابات الاسئلة المتاحة كالتالي: هل محمود حسن تريزيجيه ربط راسه بشاش احمر لانه اولا متيم بحب النادي الاهلي فقرر ان هو يلف شاش احمر على دماغه؟ ثانيا، هل يكون في التعاليق واش داك ال grattoir الدراري كيفاش عندهم السميه؟ تيقول لي سكينات عاقاين، سكينات العاقاين، سكينات عاقينه، ما عرفنا واش عاقينه. حنا بعدا عندنا grattoir هذاك، ما ظني تسلط هذاك تا هو طلع ترند هذاك ال grattoir. سير الله سير. راسه ما نعرفش. عبد الصمد من جديد، الله في معقل الكناري، الصوت هو صوت اسود عبد الصمد الزلزولي والعر المغربي. الاكثرية ديال صناع المحتوى بالخصوص المصريين، شحال منهم طالعين المحتوى مغاربه، راه بحال هادو شي وحدين تيبانوا لكم الدراري دابا هما راه ما تصراتش ليهم، واخا تيهضروا على المغرب مزيان وكذا، ولكن ملي تجي شي لعيبة بحال هكا الشوكة راه واقفه، فهمتي؟ بحال هادو تسينيالاو بحال هادو، والله العظيم قال لي طلع بحال هذا يبان لك كنتي داير لي اظن حيده. ابطال كان كويس برضه، بس كان بيكسب بالتحكيم. انتوا ما بتكسبوش الاهلي غير بالتحكيم، ولا هتلعبوا كورة وقصاد الاهلي عشان تكسبوا الاهلي مش هتعرفوا، لكن عشان تكسبوا الاهلي هتكسبونا تحكيم بس. تزداو لينا هادو مع الكراغله في وقت واحد، ترى مشكلة كاينه والله العظيم، ما يسكتوا يديروا اتحاد. خطيرة راسية، الثاني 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 الثاني، ومن غيره سفيان، يا سفيان يا سفيان يا سفيان، إنه الشرارة الأولى لكل خطر. هما فرق شمال افريقيا كده والمغاربة كده، لو ما كسبوش بالحكام، ما كسبوكش بالحكام، مش هيعرفوا. ونجاوبهم حنا بهذا الماتش نيت، ما عندنا ما يدار، حتى حنا نيت تبقى لهم في التاريخ، هذا العالم كامل تفرج فيهم. عرفتي شنو هي الستة؟ ماشي واحد، ماشي جوج، ماشي حكم، هو كاين الفار وكاين كلشي والستة. من اللي هم يكسبوك اصلا في الملعب، لا امكانيات ولا اي حاجه، بس بال show. يعني ايه دوري ابطال افريقيا بداية من ضربه الجزاء من ايد ديانج لفخده حسبت ضربه جزاء؟ ماشي ماشي خلاص. الزلزولي يتقدم، الزلزولي يمرر كرة.